مدير شركة الهادي للسياحة والسفر، ابن سيد علي صاحب الشركة. مكان تواجدنا سوريا دمشق السيدة زينب عليها السلام. نقوم بتأمين برامج السياحية كافة للجروبات السياحية والحجوزات الفندقية والنقل، بالإضافة للخدمات الأخرى التي يتطلبها الزائر إن شاء الله. نكون في خدمتكم إن شاء الله. عندي سؤال. تفضل مولانا. كم يوم؟ عادة تكون البرامج 3 ليالي أقل شيء يعني، أو 4 ليالي حسب طيران الجروب أو حسب ما يحب الجروب يعني، أو صاحب الجروب. أي طريق؟ بتصوري انه يكون الترانزيت عبر لبنان افضل، لانه هون بيكسب الزائر شغلتين، اللي هو انه بيعمل زيارات في لبنان بنفس الوقت وبيتابع على سوريا، او العكس صحيح. احسن ما يجي ترانزيت من غير بلد، واذا حب يزور لبنان بصير عليه تكاليف اضافيه يعني. المتضمن في برنامج سوريا المدفوع يعني هو السيده رقية عليها السلام والفواطم وجامع الأموي سوق الحميدية، تعرف أنت يعني، وفقط هدول هن، وسيدة زينب موجودة هناك. فواتم يعني مقابر باب الصغير. نعم، باب الصغير أهل البيت عليهم السلام هنا. اوكي، شكرا جزيلا. خدمتكم. فرصة سعيدة. بالخدمة مع إن شاء الله. السلامة إن شاء حبيبي الله. سيد.